ومشاركاتهم. فنبدأ بإذن الله مع الشيخ. تفضل. نشكر الزميل علي الفوزان. كم الوقت المتاح؟ تسلكون على بينه، لأن أنا عندي شهادة الشكر وأيضا تعليق من ثم سؤال، فلازم نتقيد بالوقت. فما أدري يعني شيك مفتوح؟ والله لا. جزاك الله خير. دقيقتين يعني ما تتجاوز دقيقتين. طيب، في البداية الشكر والتقدير لمشايخنا الفضلاء، الدكتور سليمان العجاجي، شيخي درسني في الجامعة وأنا أفتخر أن أكون الآن ما زلت طالب أستسقي منها العلم. أيضا الدكتور علي السواجي والمحامي محمد السلطان، وفرصة سعيدة نأخذ منهم العلم ونتدارس في هذا المكان. نسأل الله جل وعلا أن يوفق الجميع دون استثناء من في الخير. شكري الخاص أيضا للدكتور عاصم المطوع الذي أتاح لنا هذه الفرصة، وزملائي الأفاضل فردا فردا كل باسمه وصفته. السؤال حفظكم الله، أو قبل السؤال المداخلة. أخرج البخاري في صحيحه والإمام أحمد في مسنده والترمذي في سننه وغيرهم، ولفظه في البخاري من حديث أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. فقال رجل: يا رسول الله، أنصره إذا كان مظلوما، أفرأيت إن كان ظالما كيف أنصره؟ قال: تحجزه أو تمنعه من الظلم، فإن ذلك نصره. وهذا هو الأصل الذي يقوم به المحامي، وهذا هو الأصل الذي يقوم به المحامي ويتقيد به. وكما أسلف شيخنا الفاضل الشيخ سليمان العجاجي قال: فالمحامي كالسفير، إذا أحسن العرض حقق القناعة، وإذا حقق القناعة ضمن الحكم. وهذا يقودنا أيضا إلى أن المحامي هو الأصل قاضي واقف، كما أسلف أيضا الدكتور علي في سياق حديثه. معنى ذلك أيها الأخوة الفضلاء بأن مهنة المحامي مهنة إنسانية بحتة، وليست مهنة مادية لتقاضي الأموال. السؤال هنا: لماذا لا يوضع قانون يحدد هذا؟ المحامون متهمون بأنهم يتقاضون الأموال، مع العلم في الحديث الذي ذكرناه أنه ينصر أخاه ظالما أو مظلوما. لماذا لا يوجد كما هو عند القاضي؟ فالأصل بأن المحامي هو قاضي واقف، والقاضي هو قاضي الذي يفصل في القضية، هو قاضي جالس. هذا القاضي أيها الأخوة الفضلاء له راتب يتقاضى، وأيضا له امتيازات، وله معاملة دبلوماسية. فلماذا لا يعامل بالمثل أيضا بالمحامي؟ وأيضا يوضع هناك يعني ضوابط بالأموال وكذا، من أجل أن لا يكون شيك مفتوح. هل يوجد سؤال هنا؟ هل يوجد قانون ينظم هذه العملية؟ على حسب علمي أنه لا يوجد، ولعلي أستفيد من الأخوة من المشايخ الفضلاء في هذا. السؤال الثاني على عجالة سريعة. ذكر الدكتور علي بأنه يجب على المحامي الإعداد والتحرير والمرافعة، وذكر أيضا اللباقة في الكلام. كيف بينما في المحامي في التطبيق العملي لابد من تقديم مذكرات وليس مرافعة شفوية؟ التطبيق العملي تقديم مذكرات، ولعلكم تفيدون في هذا، وجزاكم الله خيرا وشكرا. السؤال الأول في نظري غير مفهوم، مع احترامي لملقيه في فهمي، ولكن أجيب على ما سألته في السؤال الثاني. أنك ذكرت كيف يكون الترافع، كيف يكون إعداد الدعوة والترافع وتحرير الدعوة، والأصل أن تقدم مذكرات، كلام كذا صح؟ نعم، هذا هو السؤال. أصلا لابد حين نعلم أن عمل المحامي في مسألة العمل مقسم إلى قسمين: قسم في المكتب وقسم في المحكمة. ما يخص المكتب هو إعداد الدعوة وتحريرها، وهو سابق على العمل بالمحكمة. وما يخص المحكمة هو الترافع والاعتراض على الأحكام. فإذا كان الأمر كذا، فأنت عند تقديمك هذه المذكرات سبقت العمل بها في المكتب، صحيح أو لا؟
فما في تعارض انك تقدم مذكره، اصلا اعددتها في مكتبك، يعني اعددت الدعوه من حيث الدراسه ومن حيث التحرير بعد الاعداد. يعني اعداد الدعوه له ركائن، يعني الركن الاول هو سماع صاحب الدعوه والمستشير، هذا الاول. السماع وش عنده؟ اسمه. ثم مقابله ما سمعته في ما يقدمه لك من أوراق ثبوتية يدعي به إن لها صلة فيما تم تقديمه. ثم رد السماع وما قدمه فيما يخص من شرع أو من النظام متعلق بالموضوع. هذا هو الإعداد. ثم يأتي التحليل، هذا كله بالمكتب. يعني أن تقدم المذكرة جاهزة، ما في تعارض. لا، أقصد الكلام جميل، الإعداد والتحرير، لكن المرافعة أمام القاضي هل هي شفوية أو تقديم مذكرة؟ هو الأصل في الترافع، احنا قلنا والنظام طبعا ليس قولنا، النظام يعتبر إقرار قضائي، يعني في موجب نظام المرافعة الشرعية، فلذلك المحامي قلنا أن القاضي الواقف هو من يكون عنده الدرجة في فهم ما يتكلم به، بمعنى أنه يترافع ولا يمنع أن يقدم المذكرات، ولكن أنصح من كان مستجدا بالمهنة مثل إخواننا المتدربين أن لا يتكلم إلا قليلا، لأنه قد يخطئ، فالأصل أن يقدم مذكرة مكتوبة أفضل، ولو زاد قليلا ممكن، ولا يمنع أنه يقرأ أمام القاضي، ترى مو عيب أنه يمسك المذكرة إذا كان مثلا نفترض أنها تحرير دعوة، يتكلم بالدعوة من خلال قراءة، يعني لا يقول إنه عيب أو كذا. فالكتابة أضبط في ابتداء العمل. في أحد الزملاء عنده؟ تفضل. في إجابة السؤال الثاني. السؤال الأول فيه. الأخ يسأل يقول ليش ما يحدد للمحامي مقابل محدد؟ نضلع عن المحاماة أولنا. طبعا مهنة المحاماة مهنة من أبرز ما تتميز به أنها مهنة مستقلة ومهنة فيها حرية، وبالتالي صعب أنك تقيد أجرة محددة للمحامي، كل محامي ترى المحامي ما يأخذ إلا هذا المبلغ. هي حرية عرض وطلب في السوق. أما ما يتعلق بالاحتياج فهذا الاحتياج موجود في المظالم وموجود أيضا في أمور أخرى، حتى الطب مثلا تكون في ناس يعني محتاجين العلاج ما عندهم قدرة، ليش ما نلزم الأطباء بمعالجة المحتاجين؟ هذا أمر يعني غير وارد، لكنه في معالجات أخرى فيما يتعلق ببعض الدول، موجود في السعودية في بعض الحالات أنه تكلف في بعض القضايا محامين، المعونة القضائية تسمى، يكلف في بعض القضايا محتاجين محامين إما متبرعين أو أنهم يأخذون أجرا محددا من جهات خيرية. أما تحديدها فلا صعب جدا، ما يمكن تطبيقه لأنها هي مهنة بشكل عام. يعني أقصد من باب درء الشبهات، يعني الآن المحامي أمام كذا، خاصة المثال اللي ذكرته قبل شوي، يعني وأنت في سياق الحديث، هل أنت محامي كذا؟ فينظر إلى المحامي أنه يأخذ مبالغ خيالية. مش مشكلة، تاجر يأخذ مبالغ واجد. يعني لا يوجد يعني مكسب العالي هذا ليس عيب، حسب جهدك وحسب، فما مو مشكلة، يعني هذه أرزاق، لكنه الاستغلال الكذب هنا مشكلة. يعني وهي فروض كفايات، ما فيها القضية هذه إلا المحامي هذا ولا يقوم الحق إلا بهذا المحامي، إلا حكم آخر. بس إنه الموضوع إنه يحكم أو يعني يقضى على جميع المحامين بإنه يأخذون أجر محدد ما. وإذا أخذ المحدد بيقف بالأيام الباقية ما راح يأخذ، خلاص أخذ حقه يعني.